المرشح الدائرة الخامسة، انت قلت لي قول الاسم كامل. إيه؟ عبد الصمد صالح محمد صالح مصبح السعيد الدشتي من اهل الزلفي. طبعا اجدادي، مو بس اجدادي، كل الدشاته الاصليين من الزلفي. هذه اول مرة اخذها معلومة منك. اي والله من زلفي وبريده. زين في اصليين مو اصليين بعد؟ اكو made in تايوان، ما ادري شلون صدق اقول لك. لا صدق اكو تجميع اندونيسيا. تضحك؟ اي والله. شلون التجميع اندونيسيا؟ شوف، اقل ناس بالكويت هم الدشاتم الاصليين والله، هم ناس اهل قبايل طلعوا وهاجروا، راحوا عن طريق البصرة، مرة ردوا، يعني مو وايدين. ساعدهم. زين شلون يتواصلون معك الدائرة الخامسة؟ يعني المرشح عبد الصمد صالح محمد صالح مصبح السعيد الدشتي، عدل؟ إيه عدل. وين يتواصلون معك؟ يعني عدة مسجات توصل لنا بيقولون بنتواصلون معك. ما يخالف، خلي يتصلون ايهم دواوينهم. ما عندي مشكلة، راح ازور دواوين اللي قالوا لي تعال، ما عندي مشكلة. تزور يعني؟ اي ازور عادي. وانا رجل يعني ما عندي مشكلة. زين، تتابع الرياضة؟ لا لا لا، انا لو ابوي يلعب ما اشجعه، ما احب الرياضة. ليش؟ بس ما احب. ايش رايك ما دام قلت المجلس انه ايش رايك اول شيء الزحمة في الكويت؟ مو هذا سوء ادارة. لا لا، سوء ادارة، سوء ادارة، اكو سوء ادارة. شلون؟ وليش انا امشي بالشارع على يميني 50 بنغالي، على يساري ما ادري كم، انا ما اشوف الكويتيين وما يحتاجون سيارات. لكن احنا نحتاج اليوم مستشفيات خاصة وحق الاجانب، هو قاعد تاخذ منهم تامين صحي، وين قاعد تروح الملايين؟ سوي له مستشفى، ليش تضايق الكويتي؟ زين التعليم والمناهج ايش رايك؟ لا لا، تعليم ماكو، انتهى. شلون ماكو؟ لا شلون انتهى؟ ماكو يعني خلاص انتهى، ماكو تعليم والله، ماكو تعليم عندنا، بس حكي. شوف قبل اذا واحد خرج من رابعه متوسط او شوف فلته مثقف، الحين جامعي مو مثقف والله العظيم، ما يعرف يقرا، ما يقرا، التعليم خاطئ عنده. زين عفوا، ممكن السؤال هذا، عفوا عن السؤال، ناس ما يعرفون شنو شهادتك؟ انا ما عندي شهادة. ما عندك شهادة؟ انا الحياة علمتني والله. صدق. كم عمرك؟ عسى عمرك طويل ان شاء الله. انا مواليد 15/1/55 في ريج بلوش. شباب والله. ايه في ريج بلوش. زين ايش رايك باداء مجلس الامة السابق؟ لا 2009. خرابيط. شو خرابيط؟ بسبعة ما 15 من فريق طاوه بالمجلس، شايف يطقون بعض بالنعل، مو عيب؟ يطقوا بعض، مو عيب هذا؟ هذا برلمان. منهم؟ عطني اساميهم. اعطيك اساميهم؟ اي نعم. شوف اللي انت معجب بادائهم. يمكن اقول لك واحد يمكن ما يعجبك. لا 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 بالعكس، كلهم يعجبوني. برلماني الاصلي مسلم براك. هذا مسلم حلو. هذا طبعا انا شوف يمكن بعض وسائله غلط لكن افكاره صح. بعد الثاني، اذا وصلت الى المجلس منو تصوت حق الرئاسة؟ مسلم براك. يعني شوف يلا مسلم براك عمره ما تكلم عن الفئويه والطائفية لانه مرشح الجميع والكل يعطيه. يعني يشهد الله انه ما شفت يوم تكلم كلام يجرح الناس. بس انا اقول لك شغله، وسائله غلط، انا مو مع وسيلته. شنو الوسيلة؟ يمكن بعض الاحيان يمكن يقط قطاط، يعني شنو مثل شنو؟ يمكن ما ابي اقول يعني. زين انت مع حكومة شعبية ولا لا؟ شنو الحكومة الشعبية؟ اشرح لي. يطالبون بان وحده وطنية مع حكومة شعبية. ما يبون شيخ يكون رئاسة الوزراء. لا انا ارفض ذلك. نبي الشيخ. تبي شيخ؟ طبعا. انت ليش؟ ليش ترفض ذلك؟ منو بتحط والله؟ ما ادري. اي واحد بيحط راح يخدم جماعته 100%. برافو عليك. لكن الشيخ لا. انت شوف خل اقول لك شغله. قول. اثنين صادوهم بايران. ايهم الاثنين؟ الاثنين يحيى والماجد. اي. شوف يوم الكويت من استقبلهم؟ قنوات الفضائية. ها استقبالهم سمو الامير عسى الله يحفظه. الامير اكو ديرة بالعالم كذي. انا اذكر يوم ولد حمد استشهد، اهله كانوا مشهد رايحين سياحة دينية، والله العظيم الامير دز لهم طيارة خاصة ويابهم مشهد. وين بالعالم كذي تحط لي واحد شعبي لا يخسي خلولي نبي شيوخنا والله. زين في اقلبية صامته موجودة؟ كويتيين؟ إيه؟ لا كلهم صاروا على لسان هالطول، ماكو والله ماكو صامته. شلون صار لسانهم طويل؟ بعد حرية زايدة. اي والله. خلنا بتجي للثورات، ايش رايك بثورة مصر، تونس، ليبيا، حاليا في سوريا؟ اما ليبيا انا ما اهتم فيهم. شلون؟ لان كانوا واقفين ضد الكويت شعبا وحكومة، خلي يولون. اما ليبيا يعني عموم المغرب العربي مو زينين، كان ضد الكويت. اي والله. زين خلينا نروح نتجه، يعني اولادك كانت تتقتل عند البيبان هم يصفون حق صدام. بان تكلمنا عن الثورات العربية. لا معود خي يولون. ايش رايك بالرئيس اوباما بادائه؟ لا مو زين. ما راح ينتخبونه يعني؟ ما افتكر. تبي رئيس؟ جورج بوش بس. بوش الابو تقصد؟ كان متدين. الابو ولا الولد؟ الابو حتى الولد، يعني الابو انا سمعته بيوم غزو الكويت يقول رحنا انا وبيكر عند القس شوف المسيحي، خلي يسمعون هذول قاعد ينقدون عليه. قالوا له ايدك شوية عن المايك لان طالع صوت إيه؟ قدام نسمعك تفضل. قالوا له الكويت قاعد تقتل، قال الحين روحوا خذوهم الحين قبل باشا، هذا مسيحي. شو بيسوي المغرب العربي فينا؟ كان يصفون حق صدام ضده. ما تبين ادافع عنهم؟ لا والله ادافع عنهم الى اخر رمق من حياتي المسيحيين. زين ايش رايك بوزير الخارجية كلينتون؟ لا بعد بوش كله بوش. كله بوش. كله بوش والله. بعد بوش كله بوش. شوف ساعات تسمع بالمساجد الكفرة الفجرة، منو المسيحيين؟ زين وانت قاعد تركب طيارة تروح العمر خلال ساعة، لا تركب طيارة، اركب بعيد وروح الحج. لهم خدمات جليلة. ليش تتكفر ليش؟ تشجع ريال مدريد ولا برشلونة؟ انا اقول لك لو ابوي يلعب ما اشجعه والله. والله العظيم. يعني ما لك شغل بالرياضة؟ لا ما لي شغل، مدفع هذه والله. شنو اضيع وقتي مدريد وما ادري منو ولا خرابيط. آل الصباح عندنا بالتاريخ المذهب الجعفري والله ان واحد منهم راح يرز رايته بالكوفة. وواحد منهم راح يصير ممثل الامام المهدي ويكون موقعه دسمان. اي والله يعني تاريخ سمعناه من الكبار. تحديدا انا اقول اتكلم معه او اخاطب هذيل اهلي واخواني. قلت لك انا ابونا ادم وكلهم اخواني. اطلع حق الواحد اللي يشوفونه طيب، قلبه طيب، قلبه شفاف، لا يقص عليكم. واذا دريت ان هذا من قبيضه واخذوا عنه. ماكو عائلة حاكمه طلعت من 1400 سنة من بعد خلفاء الراشدين عليهم السلام مثل حكام ال الصباح. والله خلي يروحون يدورون، خلي يبحثون، يروح حد يقول لي ماكو بالعالم. شوف احنا خلينا ناخذ من حكم مبارك الصباح الله يرحمه، كم كويتي انعدم؟ وكم سجن سياسي؟ عد لي روح. ما في والله، انا ببالي ما سمعت. يعني انا ما قريت التاريخ اللي تقريبا ماكو صدق. صحيح؟ ماكو. والباب مفتوح للمرشحين. بس ما ادري انا كلامي كان زين هالليلة مو لا لا زي هذا المشاهدين هم اللي انا ما ادري، ودي اسال المشاهدين ايش رايكم في حلقتنا اليوم؟ عبد الصمد هذه الكاميرا اسال المشاهدينك. ايش رايكم فيني؟